Buenos días todas todos. صباح الخير خواتات ديالي، الخوت ديالي كاملين، كلكم كدايرين؟ راكم مزيانين؟ ويا اختي دابا الحمد لله. شوف الدنيا بعدا راها احسن من هاد 4 ايام وهاد 3 ايام وهاد يومين. دابا الدنيا تجمعت. شوفوا اختي هنا في سي دافيد، حنا غاديين مع دوك المطوعين. الدنيا كلها تجمعت ما شاء الله. المهم باقيين شي حاجات، سمعتوني الخوت ديالي؟ دابا تيجمعوا حيت كلشي فالنسيا تطلع متطوعه. هانتوما اختي شوفوا خوتي، وييه راكم عارفين هما ملي تتجرى عندهم حاجة تينوضوا بها نوضه وحده، نوضه وحده. هانتوما ها المحلات كيفاش ولاو اللي مشاو. المهم السلعة مشات ولكن هما تعوض عليهم داك الشيء كله، ولكن الناس اللي ماتوا اللي الله يرحمهم، الله يجدد عليهم رحمة الله الواسعه. دابا ها هما الناس بداو تيصاوبوا الطوموبيلات، اللي تصاوب تصاوب، اللي ما تصاوبش تتلاح. واقيلا الاغلبية ما يتصاوبوش، تتصاوب شي حاجة قليله. والله الا خرجنا مع 8 جينا، حيت البلاصة فين خدامه قال لك obligation كلشي يمشي. ايوا انا نبقى تنشارك معكم فين غندخلوا نكونوا متطوعين. ودابا راه شحال؟ دابا 9 الصباح وما شاء الله. شوفوا شوفوا والله هما تينوضوا بحاجتهم، هو جرى ما جرى وما شاء الله كلشي بدا تيتنقى، كلشي بدا تيرجع للطبيعة ديالو. الطوبيسات بداو يطلعوا هنا لجيت لا طوري، لجيت سي جيت الففار، جيت لا طوري 27 و9 اللي تيسكن هنا في فالنسيا يشد الطوبيس. ها اليوم بعدا، اليوم الخميس، اللي تيسكن في فالنسيا يشد الطوبيس راه متلقوهم. ها الله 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 الله. ها حنا هذوك الشركة ديالنا فين وصلوا قدامي، معنا جبت التليفون وداك الشيء. Vamos هنايا مع الغايس غنجي على فمي. هما هاتهم مع لابسين زعما ما نعاودش لكم شنو دايرين لينا. ها لا راه مع غسلوها هاد يومين هادي راه طلعت لهنا 3 ايام الحالة. شوفوا خوتي هاد النغوسيوات كي ولا، ولكن بعدا اهم ما يكون راهم تيحيدوا في هاد الشيء هذا. هاتما خوتي. المهم الدنيا بعدا في هاد البويبلوات بجوج قرابين فالنسيا، لا طوري، سي دافيد، وقيلا الفافار، بقى راهم هما كلهم بداو دابا تينشفوا. المهم انا كنت سمعت البارح واحد الحاجة ولكن الكذوب، قال لك واحد الريحة كريهة، ولكن لا ما شميناش هذيك الريحة. بحال العام تتلحقي الواد تتعطي. هنايا الباركينات شوفوا كيفاش كلشي تهز، كلشي تقلع، كلشي يعطي يعطي يطرب. الخوات ديالي زعما شنو نقول لكم، هما باقي النغوسيوات ما حلوش مع يلاه تيتنقى داك الشيء، باقي المحل اللي مساكن حتى حاجة. قلنا حنا comercial، قلنا حنا farmacia، قلنا حنا colegios، المدارس، حتى حاجة باقا ما حاله والو. هانتوما شوفوا، المهم داك الشيء راه تيتنقى ولكن باقي ما فاتحين ليهم حتى حاجة. ها اللي مشى راه مشى، واللي مات الله يرحمه ويجدد عليه الرحمة، اللي بقى راه تيعوض في داك الشيء من وراه. المهم انا فين ما مشيت غنبقى نتشارك معكم في هذا الشيء، ولكن فضلا ليس امرا نديروا j'aime وديروا ليا اشتراكات باش يطلع الفيديو، ماشي على شي حاجة باش يطلع الفيديو، ولا تنتخلص في هاد القناة لا والو، باش يطلع الفيديو يشوفوا الناس، حيت. مشتاق بنادم يشوف هاد الشيء، باغي يشوف هاد الشيء فين وصلوا، فين، فهمتوني اختي؟ المهم انا فين ما مشيت غنصور معكم ونلوح ليكم. ما تبخلوش عليا بال partage. دابا جايين هادشي ديال المطوعين هنايا، ما عرفتش شحال من شركة جاية هنايا، واحد المدرسة كبيرة واحلين فيها. ها شوف، سبحان الله العظيم، الشجر اللي ما تهش خلى مجرى الكميونه تهزو اللي فيه 200 طونه وتهز داك الطريمي الكبير. ايوا مدرسة كبيرة وجايبين لهم مطوعين بزاف. تما الوليدات ديال الماء كيفاش. بغيت نشد معاكم ال colegio كل شيء. قلت لكم الدنيا بداو يقادوا فيها. هنا فين كاينين ال bomberos، باقي تيجيبوا في شي حاجة من تما. شفتوهم اخوتي؟ ها Estaven per ahí, però pregunteu, perquè nosaltres no sabem. Vale, gracias. Vale, bonito. A ver, un momento, que me voy a desnudar aquí. ¿A qué? Espera. Fuera un poco, ¿no? Hay mucho barro, sí. ¿Esto me lo llevo? Un poquito, sí. ساليين الخط ديالي. مهم السويع تاعنا حنا ساليناهم، جينا المهم بدينا هنايا بكري، دابا راه الوحدة صافي سالينا الوقت ديالنا حنا. ايوا غدا ثاني نهار اخر ان شاء الله، وتنبغي نشارك مع الحبابات ديالي.